المهم أمرني إلى الله. بس أهم شي أريده يشوف لك حل حتى تطلع من المنطقة. أنا مليت من مشاكل أثير، ترى أنا ما قاعد ببيتك، أنا قاعد ببيت أبوي. أم أثير شوف يما كلام أخوك صحيح، كفى المشاكل، أنت تنتقل من هاي المنطقة. تركتهم يحجون بينهم. أريد أروح لغرفتنا. صعدت فوق وحسيت ضاقة أنفاسي. من صعدت كان الفوق أظلم والحيطان ما كلتها رطوبة. دخلت الغرفة لقيت بناتي مبدلات ملابسهن وفرشات كتبهن. شافتني شيماء، دخلت الغرفة، قامت من مكانها وأجت يمي. ها ماما شو بابا ليش متعبك؟ جاوبتها مروة يعني ما تعرفين أبوك مثل كل مرة يتعارك على نفس السبب. دنقت شيماء مقهورة، نزعت ملابسي ولبست دشداشة. وسألتني شيماء بصوت ناصي وبخيبة خلاني التفت. ماما هاي شنو لابسة سوار خامس؟ باوعت على ايدي، تذكرت مصيبتي من وراء مشاكل اثير. نسيت مشكلتي والتفتت اخاف احد يسمعنا وحكيت بصوت ناصي اي ماما سوار خامس. شيماء بجزاء يعني شنو طلع بيش بنية؟ اي ماما راح تجيكم اخت خامسة، بس سد الموضوع كافي لحد يسمعنا، خلي هذا السر بيني وبينك. قعدت بالقاع وقلت لها جيبي علاقات الحلاوة. جاوبتها واجوا البنات اجتمعوا داير مداري وصرت اوزع لهم الدهينة واباوع عليهم شلون فرحوا بيه. هدى الله ماما عاشت ايدك ايش قد طيبة هالحلاوة. ضحى ماما بعد مرة ثانية جيبي هواي. مروة ماما انا حصتي قليلة انطيني بعد. قمت انطيها حصتي لان اصلا هي مو هواي. انتبهت على شيء ما قسمت قطعتها وقرابتها من يوم حريقي. ماما الله عليك فتح حلقك واكلي مني. ابتسمت واخذتها منها واكلتها. يا رب البنية جت حنينة على امها ويلموني. من احب البنات انا عندي بنية الله حابها، بس اثير حظي يبكي بوجهه. وبقينا انا وبناتي قاعدين فوق. دخل علينا اثير وهو ينافق ضايج. قال بثينة حضري غراضنا وشددي الغرفة. عقب باكر نشيل لأن أمجد اتصل على أخويه علي وسولف له على اللي صار. وعلي قال خلي أثير ياخذ عائلته ويروح يقعد بالمجتمع الجديد اللي اشتراه. قال بدل ما ظل فارغ ما أبي أحد يروح أقعد بيه، هم عينك عليه وهم تكفينا من المشاكل. خلص كلامه وصار وجهه وطلع يدردم. شكله ما قابل على القرار بس حكم القوي على الظهر. بس يقولون مصايب قوم عند قوم فوائد. اي بس سمعت كلام أثير. بقينا أنا والبنات وحدة تباوع بوجه الثانية ما مصدقين الخبر. يعني معقولة الله التفت لحالنا وأخيرا راح نطلع من هذا البيت ونعيش ببيت بوحدنا بعيد عن عمتي وظلمها. رفعت راسي يما فدوة حللتها رحت لها ما أنسى فضلك. قمنا أنا وبناتي من الفرحة والحماس صرنا وحدة تدعم بالثانية. عبالك بحلم مرة وأخيرا صرنا غرفة لوحدنا وخاصة بينا. ضحى والله ونلعب براحتنا بعد ماكو تبيبي تضربنا على مود أولاد عمو أمجد لين ما نلعبهم ويانا. شيماء يلا تحركوا لما لموا كتبكم ودفاتركم حتى ما تضيع ويا الغراض بشيله. صرنا نشتغل بهمة ونشاط وأنا الأفكار والأحلام صارت توالي على بالي. تذكرت عندي كم قطعة قماش لازم أخلص خياطهم وأوديهم للنسوان. خاف إن شي ولا تهي يصير مشوار بعيد شو وديها لها. قعدت أخيط وخليت شيماء والبنات يضبون الغرض. ويوم ورا يوم حملنا الغراض وانتقلنا للبيت الجديد. بس ما شاء الله كانت المنطقة اللي انتقلنا إلها فخمة وبيوتها كلش كبار. صرت أباوع وأفرمل براسي ما أروح حيل هاي شنو من بيوت عبالك قصور. شي ما أقولي ما شاء الله. مروة ماما ايش عجب عمو علي عنده هنا مشتمل بهاي المنطقة الراقية. حبيبتي عمك مسافر للخارج دائما بين فترة وفترة يحول فلوس لبيبيتك يجمعها عدها وهي جمعت فلوسه وكلتها هذن الفلوس اشتري لي بيت بيهم بيت حتى لو صغير. بس أهم شي منطقة راقية حتى أخاف أرجع أنا وعائلتي يكون عندي بيت ضمان بالعراق. وقفت سيارة الحمل اللي بيها الأغراض يم بيت صغير مبين مشتمل مأخوذ من بيت. المهم نزلت وأنا كلي لهفة وصلنا ننزل بالقرار وأثير والعمال ينقلون الأغراض القليلة وغرفتنا. بلشنا بتنظيف البيت وأنا والبنات وأثير جاب النجار حتى يشد الغرفة. وفترة ندق الباب وطلعت ضحى تشوف منو بالباب شوي وجدتي. قالت ماما هذا ولد يقول احنا جواريكم بيت المغترب ورائد اللي بصفكم. طلعت شفت ولد يجي بعمره 12 سنة وشايل بيده الصينية بيها أكل. شافني ولد وسلم خجلان وقال خالة هذا غداكم من بيت المغترب ورائد. أخذت الصينية من عنده مشكور بخالة ما تقصرون أدلكم إياها بالأفراح. بس قل لي وين بيتكم بالضبط أشر لي على بيت كلش حلو كبير يصير بصفنا.
وكانت هدى واقفة يم الولد تحكي وياه، هو لزمها من قصيبتها وقص وقبصها من خدها على كيف سألها عن اسمها، استأذن رائد وطلع. وانا والبنات هدينا على الصينية، كان بيها مطبق الدجاج واللبن والطبشي وخضرة ورقي ومرقة فاصوليا وبيها لحم وخبز حار. بوعت البنات شلون عيونهم لمعت سودة علي، صار لهم هواي ما دخل اللحم ببطنهم. صحت الأثير وقال هذا منين، وقاعد ياكل ويانا. كان أحلى وأطيب أكل أذوقه بحياتي. خلصنا وضميت الباقي للعشاء يفيدنا نحمي وناكله. الحقيقة دزلنا هواي. المنطقة اللي انتقلنا عليها عكس منطقة بيت عيالي، وناس يختلفون أهل خير. كنت ملتهية أشتغل وسمع الصوت تكسر المواعين. يابو دخلت المطبخ وألقى هدى بنتي الصغيرة موقعة كرتون الصحون. ليش هاي شنو سويتي جنية ليش وتالي وياك؟ كانت تباولي بعيون الواسع وترمش خدودها حمر ولامعة حلقها. ماما أريد أساعدك. ليش ماما شو تساعديني؟ صحت شيماء ماما شيومة. تعالي أخذي أختك منا لا تنجرح. أرجلها بالإزاز المكسر خليني ألمن معي. شيماء شلون بيج جنية؟ شو وداك على الصحون انتي وين؟ ما تبحين تسوين مصيبة وتأذين نفسك؟ يلا تعالي امشي من هنا. برطمت لا تصيحين علي. ماما تعالي شيماء قبصتني. ليش شيماء ليش تأذين أختك؟ شاقت شيماء عزب عينك فصمة. ماما هاي بنتك كذابة ما سويت لها شي. هباوع الهدى طلعت لسانها تعيب على اختها وراحت تبكى. شمال ليش تعالي فصمة انا الش وانت الحين مني. ابتسمت على شكلهن امانة عليك شيوم ولا تأذيها. جابتها من ايدها وهي تبزل بيها وهذيك تعيب مطلع لسانها على اختها. صحت المي والضحى. عافية بنات بس تعالوا نغلو ماكينة الخياطة من مكانها حطوها جوا درج. بعد ما استقرينا بالبيت ونقلنا البنات من المدارس القديمة على المدارس القريبة من عندنا، مرت الأيام والحمل صار يوم عن يوم يثقل علي. حتى الخياطة صرت أكو قوة أخيط، ما عندي قوة أقعد أفصل وأخيط. وفوق هذا كله أنا جديدة على المنطقة، فالنسوان هاي المنطقة مو كلهم يعرفون بي أنا خياط. بعد كم يوم من جارتنا وحدة من جارتنا كنت قاعدة وعلقت علقي يتحسب عقلي يتحسب الباكر شلون بيه وبناتي المصرف جاي يقل. حتى أثير ما يكلف نفسه يطلع يشوف له شغله ويساعدني بمصرف البيت، لا فوقها يريد نفسه مني يجي يوقف فوق راسي يريد أدبر له فلوس ما أعرف منين أتلقاها يا رب. والفرحة فرحتها بأول أيام انتقالي لهذا البيت، وقلت ارتاحت منك عمتي. بسرعة تخبرت تبخرت واكتشفت ان قعدتي في بيت عيالي اصرف بهواي. انا والبنات على الاقل هناك ما كنت اشيل هم. الاكل كنا ناكل وياهم سويا، وامجد حماي هو المسؤول عن المصاف البيت، وكانت فلوس الخياطة بس للبنات وطلبات المدارس. حسه منين ما التفت حسه احسن الضيق الواسعة بعيني. حطيت شوية كليجة أم التمر مع شيماء. ماما هاي المن الحلاوة سويتيها هاي حلاوة طحين سويتها البيت جوامينا وبرائد. قلت عيب أرجع لهم مواعين الأكل فارغ. وشوية بقالهم الماعون ضميته من أرجع أعطيتكم منه. يا الله ماما شيومة عينك على البيت. اجتي هدى تذكر هدى ماما اخذيني وياك. لا ابقي يم خواتك ماما اروحن وياك. شيماء ماما اخذيها وياك وفكينه منها لا تقوم تبكي فوق راسنا. يلا لبسين عالج وتعالي وياه. راحت تركض قدامي وقصايبها وراها. دقيت باب بيت جوامينا ما شاء الله ربي يزيدهم يبارك لهم بيتهم كلش فخم. سمع الصوت مؤيد تسأل منه. جاوبتها عيني أنا جابتكم شيماء. نزلت جدا شوية وفتح الباب. طلعت ماية تقريبا بعمري مبين عليها الخير. كانت لابسة دشداش القصيرة ولابسة سوارات وتباكي ذهب كلش حلوات وقاصة شعرها قصير فرنسي حلوة. سلمت عليها وسلمت علي من وراء خشمها. كانت تحكي بتكبر وياي وعيونها قصتني من فوق يجاوب. عبالي بدها تعاين بضاعة. عرفتها على نفسي وقدمتها الحلاوة وشكرت منها على الأكل ودخلتني جوا البيتهم. قعدنا بالمطبخ وشفت ابنها رائد قاعد يدرس عن ميز الطعام. شافنا وابتسم وسلم علينا وظل يحكي ويا هدى اللي راحت قعدت يمه وانطلقت بالسوالف وياه. وانطاها ألوان ودفتر رسم أباوع عليها شلون لمعت عيونها
فرحة منطلقة ترسم وتسولف وياه. انتبهت على أم رائد تحكي وياي، سألتني كم سؤال عن زوجي وبناتي مثل التحقيق بين مرت مختار المنطقة. دخلت بين بنت اسمها ليلى، سلمت علي. أنا كان معمر مروة بنتي. أم رائد من الناس القدامى بالمنطقة وتعرف تقريبا كل وحدة بهاي المنطقة. ودتني إنه تقول نسوان المنطقة عني حتى أخيط لهم إذا يودون. أم رائد بس عيني أم شيماء أقلك إياها من الأخير، ترى جارتنا مو كلهم يخيطون، أغلبهم يشترون كله جاهز. بقت بس أشوف ليش كم واحدة من النسوان الكبار هن اللي يحبون يخيطون. أم شيماء والله يا مراد الخياطة باب رزقي وتسوين علي فضل إذا تساعديني. طلعت من بيت مراد وأنا أتأمل تساعد. ورا فترة تقريبا دزت عليها ابنها رائد تريد تحكي وياي، فرحت قلت بلكت جابت معاميل أخيط لهم. رحت لها ودخلت البيت مثل كل مرة تقعدني بالمطبخ. أم رائد شوفي أم شيماء أنا دزيت عليك حتى أقلك، حكيت ويا صديقاتي ويا نسوان المنطقة عليك، بس كم وحدة وافقت تجي تخيط عندك وقالوا على وقت فراقهم يجون، بس خلي أختصر عليك التعب. أنا أعرف نسوان منطقتي الخياطة هنا عدنا ما ناجحة هالقد، وأنصحك تشوفيش باب رزق ثاني ويا الخياطة إذا أنتي كلش محتاجة. والله يا مراد بس الله يعلم بحالي شقد محتاج. أم رائد شوف أنا راح أقترح عليك اقتراح واعتبريها مساعدة مني إلك، وهم أنتي المستفادة وأنا المستفاد. قولي حبيبتي الله ويدك. شوفي يا شيماء مثل ما تعرفين أنا بيتي كبير وأحتاج وحدة تساعدني بالبيت، وأنتي محتاجة الشغل، فتعالي كل يوم ساعديني بشغل البيت وأنا أنطيك اللي أقدر عليه. وهاي غير اللي يلوحك مني ملابس الزايدة الأكل الزايد خير من الله وأنتي أول بيهم. والله ما أعرف شنو أقولك، أنتي شوفي فكري رجعي لي خبر حتى أقول لأبو رائد يجيب يجيب لك راتب.